تعالوا نمشيو اليوم لأحسن restaurant في ماينز. لهنا أنا في ال train وما زلت في فرانكفورت ماشية لماينز. أنا وصلت ال Hauptbahnhof في ماينز. I feel so weird خاطر نعمل فيديو هكا بالمقلوب. لهنا وصلنا لل restaurant وقاعدين نختاروا شنو باش ناخذو. على فكرة ال restaurant هذايا ديما نمشيو له، يعجبنا على الاخر. ال drink هذايا مش normal، اذا ننصحكم تجربوه. اول حاجه خلينا حبيب الجماهير سوشي. I missed it so freaking much guys. ما تصوروش قداش اشتهيت السوشي في رمضان، اما قلت خلي بعد رمضان. I love، مش عادية النودل هذايا، مش عادية. Ben bugün dışarıda yiyorum. Biraz acele karar verildi. Kusura bakmayın yani haber ettim. هذه اسمها شبعة العيد، شبعة العيد literally. شو هنا في الكيسة لقيت عاملين كتاب قرآن بال anglais، عجبتني الكيسة. Bien sûr حلال ال restaurant. ولهنا من بعد مشينا بحذا النهر متاع ماينز وقعدنا هكيكا نتفرجوا في خلق ربي ونتفرجوا في المناظر الطبيعية.